هو هذا اللي جابه اهله؟ okay. انت تهز براسك، انت تعرف انت نحكي عليك؟ نعم طبعا. بابا انت اسمك امير؟ انت طالب؟ لا، امير. لك ابني لا تصير غبي، انت اسمك امير، انت طالب تدرس؟ طبعا، شو بعد؟ بابا امير، انت اهلك جابوك وقالوا عليك انت واحد عار. وانا كلش احترمهم اكثر. وقالوا عليك ادبسز. بعيون اخليهم. وقالوا عليك ما تقرا، ساقط بالدراسة وساقط بالحياة. يسلموا لي يسلموا لي. لك ابني لان تحوكم ولا حول ولا قوة الا بالله، انا ما اريد اهينك. اشكرك، ما تقصر. شنو هاي وضعيتك؟ شوف هسه شهادتك قدام، انت طالع ب6 من 9 مواد. يعني يصير امير انت ناجح بس ب3 يصير؟ استاذ يعني هسه انت جاي تعاتبني لين طالع ب6 لو فرحان لي لين ناجح ب3؟ باع شوف انه بيصنف. والله يتشاقى. لا والله استاذ. لا ده تتشاقى، لك انت المفروض اللي مثلك زين يكمل حياته كلها مدنق راسه. كل عمره دنق ليش؟ شو مسوى اني؟ غير اشتر الطلاب غش ما نطاني. الله الله يطيح الله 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 عليك الله عليك الله عليك. لك ابني لك ابني، انا ما اريد اكتلك وما اريد امد ايدي عليك. حبيبي استاذ. هي درجة النجاح 50 ما دبرتها ليش؟ استاذ انا شهر كامل ادرس يلا طلع ال50 بالمسطر مال العمال بيومين اقدر اطلعها. فهمني، تعال فهمني. شو فهمني؟ هسه اريد اطلع النتيجة، اريد اطلع بنتيجة واحكي اهلك. تطلع. انت ليش صار بك هيك؟ استاذ شوف انا متاثر باخوي الكبير. وكلش احبه، مثلي الاعلى يعني. اخوي الكبير اقل درجه عنده 90. والحمد لله والشكر يعني كلش فرحت له طلع هندسة يعني الحمد لله. لك انت خشمر؟ شنو مثلك الاعلى وهو جايب تسعينات ومهندس؟ شنو هذا الحكي؟ استاذ ما هو مثلي الاعلى مو بالدراسة، هسه هو سايق تاكسي، والتاكسي ما يحتاج لها تسعينات، يحتاج لها واحد يكفلك و30 ورقة مقدمه مال اقساط مال سايبه. لك انت ليش تعصبني؟ ليش؟ لك ابني ما اريد اتعصب. والله لك لازم انت يصير عندك طموح. لازم يصير عندك اراده، صح. لازم يصير عندك عزيمة، صح. حتى تنجح تصير عندك شهادة وراها يصير عندك مستقبل. صح. وانا عندي صاحبتي ما مقصرة وياي ابد، فدوى قلبها. شو بعد بيش بنتي بس سوالف الطايح حظها. لا تبرر روحك بابا، لا تبرر روحك، انت جيل، انتو جيل ما تعترفون بغلطكم. انا غلطان. شلون بابا؟ يلا مبارك هم انا من اعترفت بغلطك. انا اكبر غلطان اصلا استاذ. يلا احكي بلكة الناس استفاد من عندك. استاذ انا المفروض اروح صناعة تجارة، ويني وين الاعدادية انا؟ هسه احكي لي ليش ما جاوبت الامتحان؟ استاذ مو صوتي، مو انا. مع صوت من؟ استاذ سعد. باوع؟ باع هذا اعترافك هذا سعد اكيد صديق سوء، هو اللي وداك لهالطريق وخلاك ما تنجح. لا استاذ سعد انا معتمد عليه، اغش من عنده بس هو ضربنا بوري وما داوم بيومها. يعني وانت شلون تامن مستقبلك؟ تعال تعال تعال. شنو؟ انت شلون تامن مستقبلك بيد واحد، بيد سعد شلون؟ لا يابا سعد شنو؟ رامي هم ما اجى، المشكلة كبيرة رامي ما اجى. رامي هذا هم ينطق غش؟ اي طبعا استاذ. شوف هذا هو انا خلي اثنين، واحد احتياط وواحد اساسي. واثنينهم غابوا؟ اثنيناتهم ما اجوا، ما اعرف ايش صار بيومها. شوف انا راح اشوفك انت ايش قد ارعني. نعم استاذ. قدامي نموذج الاسئلة. قول هذا الدفتر مالتك. شوف. نعم نعم. شوف. قول. شو اقول لك؟ انت تبقى تعال اسمع ايش احكي وياك. فدوى لقلبك، فدوى لقلبك. يا اخي انت محبوب والله العظيم. هذا الدفتر مالتك شوف. السؤال الاول، الفرع الاول، ليش تاركوا عليه 10؟ استاذ شنو ال10؟ شنو قيمتها ال10؟ هسه انت ايش قد تصرف باليوم؟ تكفيك؟ شرفك استاذ احكي الحق. لك بابا انت بالامتحان لازم الاسئلة، لازم المصرف، تعال فهمني. بعدين ليش تارك سؤال الصح وغلط؟ ها؟ استاذ انا انسان على قد حالي، مو انا اللي اقرر الصح من الغلط، اكو ناس اكبر من انا، عندي انا ابن عائلة استاذ، هم يقررون، انا شنو؟ بعد جيب عمك وياك الامتحان خلي يطيح لك سؤال، لك بابا اسئلة منهجيه، اسئلة منهجيه غبي. العفو استاذ. زين هذا سؤال مثل في جملة ليش ما حله؟ استاذ انا ما اعرف امثل استاذ. استاذ انا فقير دره مال الله والله العظيم، استاذ انا اللي بقلبي على لساني واسال اصدقائي استاذ، استاذ انا عمري ما صار عندي وجهين. لا حول ولا قوة الا بالله. انت ما تعبت وين التمثيل؟ انت ما تعبت روحك. لا استاذ تعبت روحي، غلطان. اخي ما تعبت روحك. استاذ انا كل شيء موافقك بس بالتعب انا تعبت روحي. شلون تعبت روحك؟ استاذ الشاعر قال من طلب العلا سهر الليالي. زين. استاذ انا ابقى ل7 الصبح ل8 قاعد. لك ابني غير ملتي بالفيسبوك وبالانستغرام وهاي سوالف طايح حظها. استاذ انا شو علي؟ هو ما حدد على شنو تسهر، انا شو اللي علاقة؟ غير هو يقول علي من حتى انا اسمع كلامه. شلعت قلبي انت، شلعت قلبي. ورده انت استاذ. لكن ايش تنصح الطلاب؟ انصح الطلاب في شيء حتى لا يصيرون مثلك، ايش تنصح؟ استاذ انا احب انصحهم لان انا كلش يعني ما اعرف شلون اعبر عن كلام. استاذ اقول لهم لا تغلطون الغلط اللي وقعت بيه اني. عافية بني، اريدك تهيئهم. من تعتمد على سعد تروح تبات يمه حتى الصبح تاخذه وتطلع للامتحان، يغيب تغيب، يداوم تداوم، ينفصل تنفصل. طيح الله حظك. حبيبي استاذ، ورده انت والله.